فلما عاينك يا رب متجسدا مع الصوت غير المتجسد ذهلا ووقفا صارخا لها هكذا افرحي يا من بها يشرق السرور افرحي يا من بها تضمحل اللعنة افرحي يا استعادة آدم الصافر افرحي يا نجاة حواء من البكاء والنحيب افرحي يا علوا يعثر الصعود نحوه بالأفكار البشرية افرحي يا عمقا يمتنع النظر إليه من أبصار الملائكة افرحي لأنك وجدت سدة للملك افرحي لأنك تحملين الضابط الكل افرحي يا كوكبا مظهرا الشمس افرحي يا بطن التجسد الإلهي افرحي يا من بها تتجدد الخليقة افرحي يا من بها صار الخالق طفلا افرحي يا عروسا لا عروس لها love.
قد رأينا ولادة غريبة، فلنتغرب عن العالم وننقل عقولنا إلى السماوات، لأن الإله العلي لأجل هذا ظهر على الأرض إنسانا متواضعا، لإيثاره أن يجذب إلى العلو الصارخين له هللوا لله. Bye.